بسم الله والصلاة والسلام عليك يا حبيب الله. صلوا على الحبيب المصطفى عليه أفضل صلاة وأزكى تسليم. أهلا وسهلا بالغاليات مشتركاتي الوفيات دائما مع أختكم أم لجين. وش راكم غالياتي؟ وش راكم حبيباتي أخواتي بنياتي؟ نشكر كل واحدة راهي تخلي لي تعليق طيب ونقول لها في ميزان حسناتك إن شاء الله. نشكر كل واحدة راهي تدعي لي دعوة في ظهر الغيب ونقولها ولك بالمثل غاليتي حبيبة قلبي. جيتكم اليوم بقطعة من الجنة أو بالجنة حد ذاتها اللي هو الركن الأخضر. وين ما نروحوا ضروري جدا في الحياة. تشوفك فيها عينك تستراح، تشوفك فيها تنسي الدنيا وهم الدنيا كامل مجرد النظر إلى النباتات. يا ترى الجنة كيفاه راهي؟ قبل ما نبداو البنات في الفيديو فقرات وحبيت نسقسيكم اللي البارح قالوا صراو بزاف اضرار في العاصمه وضواحيها، يعني بعد سقوط الامطار الغزيره. طمنونا عليكم غاليات، ان شاء الله يا رب ما يكونوش خسائر بشريه فقط. خليوا لنا تعليقات كل واحده في المنطقه تاعها وش صرا. احنا الحمد لله صح صبت، يعني صبت امطار هكذا بصح ما دارتش، يعني الحمد لله مش لدرجه فيضان والله. اللهم صيبا نافعا يا رب. رب ان شاء الله يدوم علينا هاي بالنعمه وتجينا بالخير لا بالضرر. بديتكم اليوم من المجتله. رحت نهار الجمعة صباح رحت للمقبرة توال الباب ربي يرحمه. كي عدت خارجة دايما كي نعود مروحة نحب نداهم المجتلة. ليش مانيش راح نشريه نمتع عينيا نشوف واش جابوا لي بلانت جدد. ليش دا نشري وحيدات 20,000. المهم المهم ما نفوتيش هكذاك. دوك نروحوا للدار نعطيكم واش شريت. حبيت ندير لكم لقطات كيما لقيت حتى واحد، لقيت غير عمي هذاك مولا علي وما الفيريح ثما. قدرت نصور لازم ما لقيتش يعني الناس ولا العمال تاعو والله. ايا مرحبا بكم في بيتنا، في بيتنا اللي منورينه بحضوركم السعيد بتعليقاتكم الجميل بجميل ارواح مشتركاتي اللي يدخلوا لي. حبيت نعطيكم شريت هذا الورود الموسميه. شريت وحده في الكروفيتي تحت في المطبخ دوك نعاود نصورها لكم. هذيك البيضاء اللي حطيتها فوق الطابله من هي، وهذو هنا زوج. شوفوا هذو الورود بالالوان شتى وعديده. العام اللي فات تكلحت هو وصلني قال لي كي قريب يروحوا الورد تقصيهم في واحد المنطقه هكذا، ونعت لي هذه المره شفيت مليح تقصي هذا الورود كامل باش العام الجاي ان شاء الله لا كنا من الاحياء تعاود تخلف. فهمتوني؟ العام الجاي تكلحت ما عرفتش وما فهمتش مليح وما ما درتلهمش يعني قصه حتى يبسوا مره وماتوا. كيفات وقت تاع هذا تاع اللي يديروا فيه الازهار ولات ندامه كبيره. المهم هما زهور موسميه فيها جميع الانواع. ديروا الالوان كامله ديروا ب20,000 في البو هكذا. يزيدوا النص في الدار متعة للعين. تتخلصي من الارتيفيسيال مدة مدة وانت مع الورود الطبيعية. وهذو اللي درتهم هنا في المطبخ حقيقة. الركن الأخضر وين ما كان ضروري ننصحكم به. أعطيله وقته فقط، أعطيله جزء من يومك واهتماماتك. ما تقوليش أنا ما خصنيش التعب ونخدم برا ونخدم في الدار وراه الأولاد وقرايتهم. ما يديش منك 10 دقائق يوميا ليش تحطي فيهم التليفون واهتمي بالجانب الأخضر. راح يغير لك حياتك 180 درجة ولا 90 درجة ولا 360 درجة يغير لك حياتك من الحد للحد. هذه شوفوا هذا فيه زوج ألوان، فيه الغوز والكروفيت يهبل. وهذا خير اللي قلت له خير لي نبتة تجي في المطبخ في الكوزينة. يعني قال لي هذه تعيش برا وتعيش لداخل ديريها وقد ما تكبر تولي تهبط هكذا. وشريت هذه صغيره وقيله هذه الوحيده اللي ما نعرفش واش قداه. يا ربي يا ربي باش ما نغلطش ما غلطكمش معايا. المهم وكل يديروا تاو 20 25 هذه اللي كثر منهم. راح نبدل لها البو تاعها لانها تستحق جميله تستحق الجمال صراحه. حابه ندير لهم لي بو بالالوان هذوك صغيرونين باش يعود هنا في هذا في السلم هذا تاعي يجي كامل لي بو بالالوان مخلطين الالوان. ان شاء الله كي نشريهم راح نغرسهم معكم نبدلهم معكم. وهذه النبته حبيت نطلع لكم عليها تعرفوا اسمها هذه الثعلب ولا ثعلب ولا خاطيني الاسماء التسميات تعرفوني. شفتوا بعد ما درت لها الدوليبران كيفاه بوسيت بدات تخلف من اللي بدات تنبت مع انها مده ما كبرتليش. وهذه القطيفه اللي درت انا وياكم في الماء هاي سي بون ديرت الجذور الحمد لله. دوك نغرسوها فقط ان شاء الله في فيديو قادم والله اللي بعدو نغرسوهم كامل كيف
شوفوا الله يبارك، مدة الوان روعه مقابله الشمس. هيا دوكا البنات نروحوا نبداو لا فيديو تاعنا بجميع فقراته. دوكا رانا في صباح الباكر حقيقة. هذا راه قبل روتين، قبل عفوا قبل الركن الأخضر وهذاك. فقط حبيت نبدا لكم بالإطلالة الخضراء بالزهور والورود، حويجة هكذا نبداو بها، يا إما بحاجة حلوة يا إما بالركن الأخضر. إن شاء الله ربي يخلي أيامنا كلها فرح وسعادة وهناء يا رب. نبدا الروتين تاعي اليومي ككل ربة بيت وكل أم جزائرية. بعد فطورك، بعد ما يخرجوا الوليدات اللي يقراو، اكيد شويه ذاك المقطع تاع العنايه بالنفس الصباحي. بعدها نديروا اكيد اهم حاجه غنحلوا عيننا ليها، نلوحوا الحوايج يتغسلوا. هذه ما فيهاش هضره. اليوم انا لوحت الحوايج، درت الوان، لميت كامل القش تاع الالوان. الابيض غسلته بالامس، اليوم غسلت الوان. ونستعمل توجور ماس بليس هذا تاع لي كولور. اللي سقساوني البنات شحال يدير. هذه القاروره تاع 5 لتر راه يدير 80,000 البنات. وتحكم لك كي نقول لك تجيب لك شهرين كي والو، لانك حديري غير بوشون كيما شفتوا معايا الكيله هذه. تقدري تزيدي شويه كي يكون عندك ملابس متسخه بزاف ويحكم لك. مستحيل 5 لتر راح تخلصي عليه ليه. وبالتوفيق عليات. المهم هذا هو مقطع من صباحنا اليومي. ندي انا حوايجي نغسلهم ننشرهم عفوا فوق في الحوش، ونشرب قهوتي ونكمل معكم يومي. هنا في جزء المشتريات شوفوا اكبر فرحه فرحتها كي لقيت هاد العلب. روعه البنات ما شاء الله. كنت متمنيتهم عندي مده نشوفهم غير عند اليوتيوبرز هكذا اللي عايشين في الخارج. والله المهم مش شفتهمش بزاف عند يوتيوبرز جزائريات، ما شفتهمش للاسف. كي شفتهم هنايا دخلوا مت بالسعاده، خاصه هذو اللي عندهم الغطاء تاعهم هذا اللي نحلوا منه تي ترونسبارون شكلهم روعه. شفتوا انا عندي العلب هذوك صغيرين، الحجم الصغير خلاص شفيتو نهار شريتهم. هذو خاوتهم هما كبار يسكروا باحكام ما يدخلوش الهواء، لكن للاسف هذو شفافين مكانش. يجيو في كل كرتونه يديروا المحبه زوج، سما مكانش منهم كميات كبيره. كي تحبي تشري البلاكار تاعك تنظميه اكل كيف. للاسف هذا ما يجيو مع الكميه الكبيره، حبيبات فقط. وهذه هي الكميه السائقه. هذو هما اللي حابه نبدل كامل البلاكار، تنظيم البلاكار. علب بلاستيكيه شفافه روعه. صورتكم لقطات برك في الفيديو قادم ان شاء الله. نغسلوهم كيف ونفرغوا فيهم كامل الحبوب العفايس، نعمروا مع بعضنا ان شاء الله ونشارككم تنظيم البلاكار. تقولي لي منين وبقديه؟ شوفوا الكبيره دير 35، اللي قل منها 30، صغيره خلاص 5 ماشي صغيره خلاص. هذا الحجم اللي جبته انا 20، هذه تاع كيلو البنات فيها اللتر يعني كيلو مكتوب فيها. هذه هي صغيره في الاحجام اللي جبتهم. الكبيره خلاص مكتوب فيها 2.3 لتر. المهم انا شفتهم البنات عند روزا العلميه يا اختي تعرفوها كامل. اللي تحب تشري والله حتشوف التفاصيل كامل عند روزا في قناه روزا. مديرت لكم جوله في المحل من عند العملاق بلاستيك ويجيبوا لكم التوصيل حتى لباب الدار. المهم التفاصيل الكل بك نحط لكم رابط الفيديو عند روزا، تدخلوا تشوفوا التفاصيل كامل عندها. اللي تحب تشري يعني كيما هذو الباطات. بوك البنات نجيو نديروا وصفه فعاله جدا اللي عندهم مصدرهم يطولوا باش يرتاحوا. كي تجيهم سعال ولا ذبحه صدريه حاده، والله كيما انا قلت لكم بني عنده دو بيدازم، وهاد الايامات مرضوا لي كامل بصدرهم ينطريني ويجيو يتعريو. المهم راه في الليلات باتي تسمعي الاصوات الكل، خاصه امير بني الكبير راه صدرو كي البندير. نهضروا دوك على المقادير ومن بعد نقولها حكي لنا قصه حياتك. نسحقوا زيت زيتون، عسل، شيح مرح رطب وحبه بصل. هذا ما نحتاجو. الشيح البنات ما كوش محتاجين تشريو الكميه اللي شريها لينا اسلام. ضرب لي 10,000 لا دير لك كارطي كامل. شري زغايبه برك حق ما تسحقي، لانك تسحقي ملعقه صغيره. رحت انا لحبه البصل رحيتها وصفيتها في الصفيه. نسحقوا ماء البصل فقط. تسحقي كيله تاع ماء البصل، هذيك الكيله ديري الضيف تاعها زيت الزيتون
والبلاره كون دايره فيها العسل من الاول، العسل الحر. شوفوا الوصفه عطاتها لي مشتركه، نقولها ربي يحفظك وربي يحميك، لعندك وليداتك ربي يصلحهم لك ان شاء الله. انا فقط نقولها زدت على الوصفه تاعك، زدت عسل، العسل الحر مستحيل يشربوا لي الزيت والشيح وحدهم والبصل، مستحيل. ما متفاهميهم تقولوا لهم هاو دواء. الو نقولوا كانت عندي كيله تاع عسل خليتها في البلاره، زدت عليها كيله تاع ماء البصل، وزدت عليها ضاعفت المقدار زيت الزيتون. يا اخي كنت نعطيكم في الشلطه هذيك تاع ماء البصل، درت الضعف تاعها تاع زيت الزيتون، وديري ملعقه صغيره تاع شيح مرحي طب. شوفوا شربوا يومين حسيت بفرق. اعطيها لهم قبل النوم ملعقه من واش شربوا لك، لا شربوا لكم غرفه كبيره عطي لهم غرفه كبيره قبل النوم، وان شاء الله بالشفاء يا رب. كل وحده راهم يعيني وليداتها في المرحله هذه تاع البرد. خلطي مليح، وبالله من الافضل تكون معقمه، سكرها وحطها في البلاكار برك، واعطي لوليداتك يشربوا منها. ميم لينا حنا الكبار كي يحكم عليكم مصدركم. وصفه فعاله جدا، كيلة ماء البصل، كيلة عسل الحر، 2 كيلات تاع زيت الزيتون، وملعقه صغيره تاع الشيح مرحي رطب. خلطي كلش وخبيها غير في البلاكار نورمال، واعطي لهم قبل النوم. وهنا البنات نجيو مباشرة نديرو وصفاتنا. كسرنا روتين هذه الجمعة، كسرنا القاعدة، درنا وصفات بالسردين للغداء. دوك نقول لكم عليه. هنا نحضروا الدرسة ولا التتبيلة تاع السردين. واش درت انا هنايا في الروبو تاعي؟ درت راس تاع ثوم كامل، درت نص ربطة تاع خلطة دبشة ومعدنوس، درت فلفل اسود، درت الكمون، ودرت حوالي 3 ملاعق تاع زيت، فلفل احمر حار، اللي ما يحبوش حار ما يديروش، فلفل اسود، قلت لكم الكمون اخي قلت لكم عليه، والكمون. شنو درت ثاني؟ ما درتش لا موطارده، انا ما نديرش لا موطارد في السردين، شغل التتبيله تاعنا التقليديه. فقط درتها في الروبو ريحتها كامل. بكري نديروها في المهرس، دوكا نحبوا نسهلوا على رواحنا. يعني انا دوك ساعات نحكم في المهرس هذاك تاع الحطب ونوسي. نجي دوكا للسردين تاعي بعد ما كنت نظفته مليح غسلته بالخل، نفرش له هنايا طبقه تاع الفرينه باش يجينا ساهل كي نجيو نزوه، ونحط سردين تاعي نديرو حبه فوق حبه. لقطات فقط مالغري الوصفه يعني كاينه في القناه، بقيت نحب نشارككم. ليه ما درناش هذا الجمعه طبق تقليدي؟ ميلا الولاد باباهم غايب، المعلم غايب، قالوا لي ماما ما ديريش البربوشه، اخي بابا مش هنا، ما ديرناش البربوشه. سيدي نروحوا المارشي نجيبوا شويه سردين، يعني قعدت شويه الغدا روطار مع جابولي، وما كنتش دايرته في البروغرام، بصح الحمد لله. قلت لهم عليه انا ندير في البربوشه على ديال باباكم ولا يا احنا رانا شبعنا عند اميتنا اطباق تقليديه ونوضنا عليهم وتربينا عليهم، نتوما شتي ندير لكم باش تحسوا بلي يوم الجمعه مميز، وانتوما راكم هكا تحاولوا تكسروا القاعده. انا شتي ندير على ديالكم، ما علينا ربي يعيشهم. المهم حنا نخدموا خدمتنا بحب، ونقدروا النعمه اللي عندنا، نعمه الاولاد. كي تشوفي المحرومين تعرفي النعمه اللي عندك، نعمه العائله، نعمه الرزق اللي عطاها لك ربي. اهم حاجه انك تقدري هذه النعم وتخدميهم بحب دون تذمر. شوفوا البنات السردين هذاك الحبيبات صغيرين واللي توسيو واللي تفرتوا وتقطعوا لي كي كنت ننظف فيه، هذو كامل معستهم بالفرشيطه، وراح نحشي بهم بطاطا. راح ندير دولمه تاع بطاطا بالسردين. شوفوا البنات انا درت انصاف بطاطا، حفرتهم ودرتهم شويه ملح في النص تاعهم، وقليتهم قليتهم في الفريتوز، نقليهم تقريبا طيب كامل يعني، لانه من بعد السردين ما عندوش الروح مره كما يقولوا خل ما عندوش العمر، يطيب ثمثم. اللي يحبوا ياكلوه صحي فوروها البطاطا ما تقليوهاش، فوروها ما طيبوهاش يعني 100% باش ما تفرتش لكمش، فوروها شويه هكذا باك حوالي 7-8 دقائق ونحيوها وبداو تحشيو فيها. انا هاو السردين اللي قلت لكم هنا نقلب في البطاطا كامل، مع اني قطرتها في الصفيه تاعها مليح مليح. جيت هنا للسردين اللي بقالي الاطراف وذوك الحواشي كامل معستهم بالفرشيطه مليح منقي، يعني نحيت له راسو وديلو بيسك هذو راح نرحيه، وما عستو مليح بالفرشيطه، ودرت له شويه برك تاع بياض البيض. فهمتوا هاني شتوني البيضه كنت دايرتها نحيت منها غير شوي بياض البيض، ودرت له حوالي ملعقه هكذا من الدرسه هذيك اللي درناها من خليط الثوم والتوابل. اللي يحبوا يضيفوا له الهريسه ثاني تجي روعه، يعني اللي عندهم غير الافراد الكبار في الدار يحبوا ياكلوا الحار زيدوا الهريسه في الحشو، زيدوا لا موطارد، كل واحد كما يحب.
انا درت من خليط التوابل تاع الثوم والكمون فلفل اسود فلفل احمر، ونزيد له دوك هنايا الملح وبياض البيض، ونزيد الماء الدنوس مالغري درتها فيها بصح ما يجيش كيما يجي هنايا هكذا باين اخضر براه. نزيد كميه معدنوس نخلط مليح الحشو ونبدا نعمر في البطاطا. طبق يحبوه بزاف الولاد، ويجي طبق بنين خفيف سريع يطيب ليه. بكا بدا يبرد الحال، بدات تصب الامطار ان شاء الله، اللهم غيث النافعا يا رب يدومها علينا يا رب. دوك نبداو اطباقنا الشتويه المريحه اللي نحسوا بالراحه، نحسوا ميم في روائح في الدار وحدها تاع الطاجين. كي تلوحي الطاجين وطيبي مطلوحك وكوكوطه راهي طيب في عدس والله لوبيا اجواء روعه. عندنا معها ذكريات كثيره. نعمر انا هنا البطاطا تاعي ونحضر صلصه طماطم. ما كاش ما عرفتي صلصه طماطم عاديه جدا، انا اللي مديرتها معكم في القناه، والله استعملي الجاهزه، زيدي لها غير شويه توابل من هذا الدرسه هذه تاعنا وخلاص. انا كانت عندي شويه طماطم جاهزه، زدت لها شويه تاع ماء، وزدت لها ملعقه من الخليط هذا تاع الثوم والتوابل تاع الدرسه هذه تاعي، زدت لها منهم ملعقه كبيره، ودرت لها قلت لكم شويه زيت وشويه ماء، ودرتها في طاجين راح نطيب فيه. طيب في مقله فقط هذه البنات، ماشي شرط طاجين بغطاء وبعد لا وراها، طيب في مقله عاديه جدا، وصفه سريعه يعني، معليش ماشي شرط صيفيه، هاي خريفيه نورمال انا راني كنت درت شويه طماطم شويه زيت شويه تاع ماء، وزدت لها ملعقه من الدرسه هذه تاعنا اللي تبلنا بها من خليط تاع الدواوات كيما نقولوا حنا باللهجه تاعنا ما نقولوش الدرسه، نقولوا فوالا. هنا بعد ما غليت صلصه الطماطم نجي مباشره نحط حبيبات البطاطا تاعي، ماهيش راح تدي لي الوقت مره طيب ليه شنو نقص عليها الكاس برك وغطيها. قيس لي طيب السردين، البطاطا راهي طايبه، الطماطم راهي طايبه، غير يطيب لك السردين زيدي له رشه المعدنوس وعصره القارص وطفي، وانتي تحصلتي على طبق دولمه بالسردين. البنات اللي تحبوا ياكلوكم الجريوات الخضر الاخرى يعني كامل تقدروا تحشيوها، فلفل محشي بالسردين، جريوات، يجيو ثاني يسخفوا يجيو رابعه. وخلينا الطبق التقليدي حتى يوم السبت. درنا البارح السبت درنا شخشوخه، ان شاء الله نشاركها معكم، على بالي راني روطار تاع الجمعه اللي من حطيته تاع السبت نحطه غدوه ان شاء الله. وسردين اللي قعد درتو بولات وحطيته في الوسط، حطيته يطيب معاهم في صلصه الطماطم، نحركهم شويه، نكب عليهم شويه صلصه الطماطم فوق السردين. لا قدرتي طبعا ما كانش راح يطيب يعني مهما كان، ما القريه يطيب غير على الفار كي تغطي المقله تاعك. انا نحب ندير له هكذا صلصه الطماطم والثوم هذوك من الفوق. والصلاة على النبي الحبيب، اللهم صل وسلم وبارك على نبينا وحبيبنا وشفيعنا يوم القيامة. نغطي الطاجين تاعي انا ونرجع ليه بعد لحظات قليله جدا. هنا راني كنت نقلي في السردين، شتو الفضه راني فيها شتو يروح عليكم الحيل على الغداء والله. ما القري يعني راجل غايب بصح الوليدات بسلامتهم كبروا ويكفي لك. كنت تعطلت لاني في نفس النهار ما كنتش ناويه، مره ناويه توجور طبق تقليدي مع اللي جابوه شراوه اللي جابوه لي تحت في السردين شويه تحكمليت، مع اني خفيفه فيه بصح هكذاك وفيها اللي يجيبوا السردين هم على بالهم بالله. انا اختي عندهم السردين كل جمعه يديروا اطباق سمك، يديروا البربوش على الخميس في الليل، واطباق السمك يديروهم يوم الجمعه. نحر فيها نقول لك كيفاه تنقي كلش في نهار هاني عدت فيها شهية طيبة غالية طاولة. أنا كانت سريعة جدا، مي مسقمة مي متولة كي الغدا ما والو. المهم درت لهم وتغداو ومخليتوش في قلوبهم، درت لهم بكل حب كيما طلبوه مني بصحتهم وليداتي، وربي يوفق كل أم ويعطيها صحتها، كل أم تخدم من قلبها على عائلتها ووليداتها، ويا رب يرزق كل محروم الذرية الصالحة. وهنا في المساء في روتين الجمعة، مساء يوم الجمعة حبيت ندير بريوش، اشتقت إلى رائحة البريوش وبدا يسحب الحال يدير لك جو روعة. شوفوا البنات نبداو الوصفة باش ما نكثرش الهضرة وتخلط لي. عندي نصف لتر حليب دافئ،
ما عندكش نصف لتر ديري كاس ماء وكاس حليب، خلطي الماء والحليب. والسكر اختياري، انا درت 3 ملاعق سكر ولا 4، انتيا ديري حتى نص كاس تاع سكر وملعقه خميره الخبز، خلطيهم مليح وخليهم حوالي 10 دقائق حتى يذوب السكر والخميره ويتفاعلوا المره الاولى. نرجع ليهم بعد ما يتفاعلوا، نضيف كيس خميره كيميائيه، نضيف بيضه كامله، وما تنسيش الملحه، بيضه كامله، كيس خميره كيميائيه، 5 ملاعق زيت نباتيه. الحليب يكون دافي باش عفوا يسرع عمليه التخمير تاعنا. البريوش هذا ندرسو معكم يعني عده مرات من قبل. ملعقه خل ماهيش ضروريه بصح مليحه، تنحي رائحه بسمو، تنحي رائحه البيض، تسرع عمليه التخمير ويجيك خفيف. نعرفوا الخل مليح في المخبوزات. نخلط انا مليح هنا المكونات السائله كامل ونبدا نلم بالفارينه. دوك نروح نجيب باقي الملح انا باش ما ننساهاش. اطونسيون نسيو الملح في البريوش راه يجيكم مسوس كي الخبز ما تقدريش تاكليه، فهمتوني. نبدا نلم بالفارينه، نتحصل العجينه طريه، اهم حاجه تخلي العجينه تاعك تتلاصق في اليدين. هنا نضيف انا بالفارينه بشوي. انا مديرته انا زمان فات مديرته هذا نفس الشكل، هو ورده على شكل ورده. اللي تحب تشوف البريوش على شكل ورده تدخل فيسبوك بصفه عامه، اكتبي في البحث بريوش املوجين راح يخرج لكم كامل البريوش اللي درسوه من حليت فيسبوك وتشوفي الاشكال. يعني انا درتها من قبل. هنا انا درتو على شكل مستطيل طويل كتغيير فقط. نلم هنا العجينه تاعي بالفارينه، غير شفت شويه برد واشتقت الى رائحه الخبز والبريوش في الدار، الجو البيتوتي. ديما نقول لكم انا بيتوتيه 100%، ونحب بزاف الروائح هذو في الدار ونخدمهم بكل حب دون تذمر. حاجتك تجي بنينه، يعني كي ما تخدميش الحاجه وتضلي تشكي مروحه ليك لاصقه في راسك، زيدي تربحي غير تكسر الراس وتوجعي في راسك. اخدمي بعقلك وخدميها بحب. كي تعودي تحبي حاجه يعني تخدميها باتقان ثانيه. خلي العجينه تختمر ثاني المره الاولى. انتي والحراره اللي عندك في المطبخ خليها 20 دقيقه، ما تخليش طول بزاف تضرب فيها ريحه الخميره. شوفوا كيفاه نديكازيوها. خفت ندير هذه اللقطه هذه تاع البنيه نوريكم كيف اختمرت العجين. هاي دارت بنبلت، دارت هذوك البالونات. نجي نحيها نديكازيها، نبدا نفصص فيها. انا راح نديرو شكل فريد في بلاطو مستطيل. نحكي لكم واحد الغزوه على هذا البريوش. كي كانوا ولادي صغار، ولادي الاولين كي كانوا صغار يقولوا لي امير وسيم وسيتو وسيم هو اللي يحيلي، وعلى بالو بلي ما نشتيش يجي ما يزيد عليا. يقول لي هي ماما جاكي الوذنين، نقول له عايشك ما تجباليش رزق ربي بالوذنين، ديجاك غير يقول لي الوذنين ما نشتيش يطلع قلبي. يقول لي والله غير وذنين بارك بعد تجي طلع عليه كي طيبي. يقول لي ماما الوذنين حماله، وكان صغير ما يدريش مليح الوذنين حماله. ومن بعد يخرج يلعب برا ويجي يقول لي ماما اعطيني وذن ليا وذن لصاحبي. نقعد نجري قابو نمشي نقول نزعكو نعود نجري قابو يزيد عليها كي يشوفك ما حبيتيش حاجه. بوك مين نديرو هكذا بوك كبر بسلامته، مين نديرو نقولوا ها نعطيك وذن ليك وذن لصاحبك يضحك. يعني يبقاو ذكريات حوايج يبقاو في الذاكره. هاني درت هنا 2 وذنين وهاني في الثالثه. كل نضحك ما يغيبنيش الحال من الكلمه. بعد ما فصصته كامل ما تقوليش وزن الكره، ما نوزن ما والو. نخدم خدمه امهاتنا، خدمه ربات البيوت، ماشي راح نخدم لا كوموند ولا باش يطيحوا لي الحبات قد ولا درت هنايا لوزتها كامل كيما نديرو في رمسه ولا شو راح نديري خليه النحل. انا درتو باش نسترجع ذكريات ونحكي الغزاويه ذو الاولاد. فوالا تحلي كل وحده دائره. شوفي زيدي خليهم يريحوا حوالي 5 دقائق ولا باش تقدري تحليهم بالحلال. كل دائره تحليها حطي فيها ملعقه تاع شوكولاته تاع الطلي. انا استعملت اوبتيلا. ديري فيها ملعقه تاع اوبتيلا في الوسط واغلقي الدائره تاعك وسكريها مليح باحكام باش ما تخرجش كولا، وديريها هذا الشكل شكل الوذن. خلاها كلمه وسيم. فوالا ونحطهم هنا، خلي شوي بيناتهم بعد باش كي يخمروا. هنا نفس الشكل هذا كنا نديرو غير دائره، حبيت نبدلو نديرو شكل بلاطو كبير، نديرو دائره يدي شكل ورده. كي تعود عندك بلاطو مدور دوريه داير وخلاص يجيك شكل ورده. بوك انا نكمل الكميه تاعي كامل.
فوالا هاني كملتهم كامل ونخليها تزيد تخمر هنا شويه، نغطيها بالكيس بلاستيكي. ميم تحبوا في دوك الفراغات تزيدوا ديروا شوكولا اوبتي لا والله كريم باتيسير والله حبيبه زبيب والله هذو الفراغات ديري فيهم واش تحبي. رجعت ليهم بعد ما طلعوا شويه، درت خليط قهوه وصفار البيض وشويه سي حليب باش يجيني زاكي فقط. تديري لي شتا غير الحليب بسمو صفار البيض خفيه بشوي حليب ولا بشوي قهوه، زيدوا شويه لافاني باش تنحى الريحه تاعو. والصلاة على النبي الحبيب، اللهم صل وسلم وبارك على نبينا وحبيبنا وشفيعنا يوم الدين. هاو الخمر مليح البريوش تاعي. شوفوا نوصيكم هو من اهم نجاح تخلي البريوش وذاك تخليوه يخمر، هذه مليحه بصح ماشي تخليه يخمر حتى يروح فيها شكله مره ويوسي شكله يروح لك والريحه تاع الخميره تقعد لك فيه. والحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. كملنا اطباقنا. طاب البريوش تاعي جبته مباشره دهنته. لا عندك جولي لا جولي تاع الحلويات والله العسل انا دهنته بالعسل، ما عندكش مرة دهني بالمعجون على جال اللون فقط، اللون الجميل هذا. شوفوا كي عاد في الضوء طبيعي راني فوق في الحوش كيفاش جا جا اللون تاعو ما شاء الله برا، يعني في الطبيعه يعطيه حقه، عطاه حقه فعلا تاع اللون بين مليح. طلعت انا الحليب وكلش ودار شويه الحيل. ما صبتش انه في امسيه الجمعه بصح برد شويه الحيل. حطيت انا قلت لهم روحوا تستمتعوا بالجو عيشوا اللحظه وتجي تعطوك زيرب في كلش، ما عنده الصبر ما عنده. والحمد لله انا الحمد لله لاني وفقت وكملت فقراتي كامل تاع روتين جمعه فقراتي تاع فيديو تاعنا تاع اليوم. ان شاء الله تكونوا استفدتوا منه غاليات ولو بوصفه ولو بتدبيره، وان شاء الله تجربوا تاع وصفه تاع السعال هذيك تاع الزر هذيك ان شاء الله يا ربي ويستفادوا منها. وخليوا لنا غير دعوه الخير برك، هذا ما نطلب منكم ني جيم ني كومونتير، دعوه الخير في ظهر الغيب. هذه يا البنات واش نقول لكم، ربي يخليكم ليا ان شاء الله ويخليني لكم ان شاء الله يا ربي ديما نبقاو مونسين بعضنا. هكذا البنات استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، دمتم وفيات ولا تنسوني من صالح دعائكم في ظهر الغيب. ولنا لقاء في فيديو قادم ان شاء الله. هنا جات له جاي نتصور تحاول تصور معايا. نحكي لكم بريوش كيفاه خفيف خفه القطن. شوفوا هنا هما القراو برد شوي، شوفوا كيف سخون يعود قطن. هاي مع السلامه البنات. قبل ما يسكوبا لا فيديو وانا مزز نعطى